السلام عليكم. وعليكم السلام يا ماجد. هيا بنا إلى العمل يا ماجد وبسرعة لكي لا نتأخر. حسنا حسنا. وبعدما ذهبوا إلى العمل، سأذهب للعمل وأنت روح شوف شغلك. وبعد مرور نصف ساعة، ابسطني يا محمود. لماذا قتلت يا علي؟ سأبلغ عنك. نعم، ماذا تريد؟ هناك جريمة قتل، تعال بسرعة. ماجد. نعم طارق، ماذا تريد؟ قل ما عندك. هناك جريمة قتل، تعال بنفسك سيدي. كان معكم في الهندسة الصوتية فارس أحمد حسن ويوسف جابر، إخراج فارس أحمد حسن.